السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد من فيديو جديد. والنهاردة في مشكلة بيقع فيها بعض الناس ما بيعرفوش يحلوها. لما يجوا يعملوا بالصوت كده بيعملوها من فوق زي ما انتوا شايفين كده، بس هي مش راضية يا جماعة. ما علينا، بس هي هتظهر لهم من فوق ازاي تشيلوها. كل عليكم تدخلوا الاعدادات وتطفوا التحكم بالازرار او التغيير بالازرار. وسلام.